course كتير حلو، كتير سريع، بده power، وبذات الوقت بده جرأة، ممنوع واحد يغلط. بال training انا ضربت من اول طلعه، ما قدرت اتمرنت، بس الحمد لله I maintained انه secure the third position. الشباب لهم فضل كمان، لانه اسم الله، لانه برجع بقولها طيارجيه عم يعطونا مثل motive تنشد على حالنا ونشتغل اكثر ونتقدم. بحب اتشكر نعوم عنيسي، عنيسي Racing، كيان Racing. بحب اتشكر ميشو زغيب لانه كمان كان واقف حدي بهذا ال course، والاحلى من هيك كله انه كنا one team، one spirit. وبتشكر الجميع، و thank you لل ATSL، thank you MMS، thank you لكم. thank you لك. المرتبة الثانية لميلو، يسلموا الكاس مسيو.